السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتكونوا بصحه جيده ان شاء الله. اليوم ان شاء الله غادي لكم مملحه العشر دقائق بمكونات سهله واقتصاديه في سعه توجد هذه المملحات. هنا عندي مغرف تاع سكر، مغرف كبيره تاع سكر، مغرف تاع ملح، وعندي هنايا 3 مغارف تاع خميره فوريه. انا غادي نخلطوا هذه المكونات مع بعضهم، نديرهم بشويه تاع ما فتر ونخليهم يختمروا مده 5 دقائق. تفعل هذيك الخميره مع هذاك الملح مع هذاك السكر والخميره يتفاعلوا مده 5 دقائق، ومن بعد نضيف لهم العجين تاعنا اللي هي فرينه اللي غادي نلمو بها العجين تاعنا. هذه بالنسبه للعجين تاع هذه المملحات تاع ال5 دقائق ولا ال10 دقائق في سيوجدوا ليه بدون تعب ولا اي مجهود. انا بعد ما ارتاحت العجينه معايا غادي نضيف لها شويه تاع زيت ولا نديروا شويه تاع زبده ونخلطوا هذيك الزبده لداخل في العجين، ندخلوا هذيك الزبده ولا هذاك الزيت في العجين ونخلوه يرتاح. هنا يرتاح بعد ما نكونوا موجدين الحشو تاعنا. الحشو تاعك تكون عندنا لحم دجاج ولا طون ولا غير بالخضار، ولا هنا الحشو اللي يكون عندك ديريه. هنا بعد ما ارتاحت معايا العجين درتها كما تشوفوا كويرات هكا صغيره. هنايا عندي كما تشوفوا الزبده تاع التوريق هنايا باش يجوا المملح تاعي شابين. هنا بعد ما حشيتهم قلت لكم الحشو اقتصادي بدون تكليف اللي يكون عندك. هنا كما تشوفوا درت شكل سيجار، شكل كرواسون، على شكل بيتزا. هنايا نشكلو كيما نبغوا الشكل اللي نبغوا نشكلوه. هذه هما المملحات تاعنا اليوم، مملحات ال10 دقائق بطريقه سهله وسريعه.